التونه فاضيه اهي، مجرد مغطيه كده. ايوه ثانيه واحده، عد 1 2 3 هتلاقي العظم كله اتحول بقى فلوس. ثمن اللحمه اهو. عظم اتحول فلوس يا معلم. الحق يا معلم، العظم اتحول فلوس يا معلم. يا حلاوه ايه ده؟ عايزين بقى نعلق دي يلا ونبيع بقى الكيلو بجنيه. يلا مفيش كلام بعد كده. يلا يا جماعه الكيلو بجنيه. صل على النبي، صل على النبي، صل على النبي. كيلو اللحمه بقى بجنيه. كيلو بجنيه تعالى هنا. كده ايه؟ عيني 3 يلا 3 كيلو. يلا عايزه كيلو؟ ماشي يلا كده 4 كيلو يا معلم اهو. الكيلو بجنيه، الكيلو بجنيه تعالى هنا. ادانا اهو، ادانا اهو. تعالى هنا. احنا هنخلي مصر كلها تاكل لحمه النهارده. خلي الغلابه تاكل يا عم. بلاش اول كيلو. اول كيلو اهو. خدت الكيلو بكام يا حاج؟ بجنيه يا ريس. بجنيه؟ ادعي بيتك. كيلو بجنيه اهو. اهو بجنيه اهو. طيب بجنيه. ماشي يلا ادي كمان كيلو اهو. مين؟ اتفضلي يا ماما. وانا بقى. كل سنه وانتم طيبين. زبده الغلاء تعالى هنا. كل سنه وانت طيبه يا ماما. كيلو بجنيه اهو. خدت كيلو اللحمه بكام؟ خدت كيلو اللحمه بكام؟ ربنا يبارك لك. بجنيه؟ بجد؟ كل سنه وانت طيب يابا. طيبين حبيبي. هجيب اهو يلا. يلا اهو. ايه اهو هات جنيه وخد كيلو. اللي بعده بتاع الراجل بتاع الراجل. خد كيلو. اهو اهو يا باشا. بكام الكيلو يا حاج؟ بجنيه يا باشا. كل سنه وانت طيب. الحلو اهو، الحلو اهو. الكيلو بجنيه يا ولاد. نقولوا بقى ربنا يخلينا الغلابه. بس يا جماعه زي ما وعدتكم اول ما وصلت مليون متابع نزلت بعت كيلو اللحمه بجنيه والناس اهي بتشتري وكله زي ما انتم شايفين. انا مش عايز اقطع اي حاجه حتى من الفيديو. خدت كيلو اللحمه بكام؟ بجنيه؟ كل سنه وانت طيب. تعالى هنا. خدي. لا كل واحد ليه كيلو واحد. اوعي ايدك يا ماما. اوعى دي. بجنيه يا ولاد، بجنيه. بجنيه وربنا بجنيه يا جدعان. كيلو اللحمه بجنيه، بجنيه بجنيه. ثانية يلا يا جدعان الكيلو اللحمه بجنيه. يا صلاة النبي على الصلاة لحم بلدي. الكيلو بجنيه. تعالى هنا اهو. سرعة يا درس.